إنه تقلع تموتلكم مويتا تقلعنا مالتي نتحكم الساس للدفأتني خونيكو حممتي إني رن قدما قنا قطع مخوين سؤال السبب خوين ولا عم بيد مس بلتنس بقى أحكمنا أنيحن عمت بدحري مويتن مالتي تنسويت زين سلام نايمة هي بيت سولخنكم هامني أخم تحنا لكم أولا لكم وسلامكم يزحلي ناولكو لزو فيديو زي حدش تلخنكم لايك شير سبسكرايب ناقوركم بيتسوكونو مالتيو أنا اللي أقوى فيديو من تكوت حكم بون زادوا الملكت نقوى مالتيو أنا لو معتي حجركم موت أخو فيديو بزعها الليلة تبهال قلعي ليلة تبهال محريتي همزة همانا دامدام تسرح قلعة مالتي قديتها دامدام تسرح ولا محريتي تكون تقراوي تكون أوروما تكون ياو دمسي مخان تبقيم إنا زحفتنا تأيا قاتموا بزي قاتم لي سمع خنلت اللي تكون أي خن بزعانيا زحفتنا زيا ناسرحتنا هالليت كاو إيثيوبيا كالت متصش دشورح أجرا أو شد شورحات بعل جزا حماق سوسل النورة كعمص عيلو مالتي ذا سويتي ذا مداما مسوصات الدقسي كعمص عدلو كاو صار ماي نفسك تكالا خليلا قديتا كاو تعمص عليه يخونه طنسي حرس كغاطما لنفسك تكالا خليلا بدحري النورة لخونه عنጨيታ العلا لوكو قعله إلى አጋጣሚ ነጢሩ ላይ ይخد ቆልዓ ስለነበረ ና 2 ዓመት ጓሉ ነራ مالتي ጓሉ ነራ ላአቋዓታ አጋጣሚ ኮይኑና እግዚአብሔር ፍቃድ ኮይኑ ታቆልዓት ሞተልኩም ሞይታ ታቆልዓ ምስ ሞተት ይኸው ኣብ እስሪ ቤት ቋንቋይ ትኽእሊ በዛ ሰዓት ኣብዛ ሰዓት እሱ ቋንቋይ ትኽእሊ ንሕሰዎ ሽድሽተ ወርሕ ማለትስ ምንም ብዙሕ ይትኽእሊ ቋንቋ سؤالات عالي ودي هناك منامن يام بي قليل ولا إم بي زو بزح انتنس بزح يتفلتني را مالتي ولا انترفيو ولا قريبة سلالنمرت إنا بدحرو إتايا غير ذا سوزيا تأثيرات أيا غيبلا من يخلي بالليبلا بتشا خسيس وزا سؤاي عسرت حد عمت عمت مالتي يا أسريت أيا غيبلا مي موت فرد تفريدوا وصيا يتقتلا سويل 11 ملء مانم طيق عليه بالله مالتي 11 ملء تأثيرا مالتي 11 ملء حسوه خبيديو بزي فتنا يمصن يلكا اي تحسي بقى ناي معلت قداي مالت ناي معلت الى صحتكنا 11 عامت تأثيرا بدحرو يزحفتنا دمص نخنا توهيلو كاب بوليس طايل مصه دمص خنوا اندزي قرش خفل توهيلا معارة لآلي دنقص الله سوسي يلي بوشت عد بإثيوبيا هفتام يلا دخايل بوصاء عد لله هفتام يلا دخايل بمولو يحجزوا عندي لا تطيقات قشي 2 مليون ريال 2 مليون بلا سعودي كواسي خوني بلا سعودي سيساي خلتي لا سيساي 2 مليون دي بليون مليون تيلي هونس بليون مالتي لعلي انتن ايات حتي تازقوا العزيا بزنا عدقن 2 مليون ريال مالتي 2 مليون ريال بطعم بوزح تحتيتا منقست تيقري الشيخ تيقري ليق تيقري قش تيقري زاقول عسا ليدنقص الله كبع لجمير انا تسمعت له بزي 2 عامت قدم 2 عامت مالتيو بطعمي ابخيت سمعت له بقى تحزنك نعي لا مدرخ قريواسي تاي تشجر خي قالته ويلاس انت قتلتي قتلتي يا دخي قالته ويلاس أنا مجننا والله أنا مجننا قال إياله أنا سي عدتي قال إياله هام أولتها هيلا مالتي عدت سلالهم كسي قتيلة يعني قومين ما يمنعوا زو مسات زياتهم زو عرب زيهم ما أمين ما يمنعوا أنا قتيلة بلي جدا قتيلة لا توليا أو زي حق حيس خيام بي حق أنت حيلي حسكا لما نمكتمل لطعي تخلي زيها سوزيها بقرها ولا يكون بدن بقن أو زو شعيت ساعات أنا التنادركو قوانقاسي قوانقا ترقامس كجبر الله نيرو شعيتو قن ترقامي يتجبر الله بعلاء تناجر نيرا بوتن للو قالت نقطعت بعلاء يا تناجرا مالتي قتل كده قالت هيلا او انا راسي مجنون ايو قتيله قاليلا مالتي قد ما خلت عمتي زي كاوز قرشي كل سو دنقيط لا تواصيو تسواسيو منامن لا يبحالو لكم لازي لكاتاتل له حدا سو تغيرو مالتي او سعودي انغدي حسوت تاريخ زي او سعودي لقبر له حدا أو سعودي للركب مالتيو لكتاتل اللاسب تغيرا ذا سزيا مالتيو زقرش خزي كاب إثيوبيا تسديدني اتقرشي لو زلكتاتل اللاسب مالتيو أو زلكتاتل لا آتيو
تقشي تخوفي لإيه إلو من تخوفي لدي تخفى جن لفوت أسوي بلي زودي تصوير مالتي زو بعد قرشي قرشي لحاجة زخلت مليون ريال لحاجة تصوير دي قلب بزح بدل يوزح وزع العجن بأونت بهو تاس هندزي تفتني لي بسرو بتعمي زجناني لخنا إنه تصوروا خزي تقول عتايا بدحري أخلت عمت وسخات قال الله هندي تأثيرني 13 عامت تأثيرا مالتي تقول الله سخلت عمت لو وسخاني مستواصص بدحري مستواصص عيت جن خزت وصيا ياتا هايلاني ربق قسل لتحغيسو قله جن اي وصتي خلت عمت وسخ بدحري مالتي ما جرش ابي ودي قصحفتنا زيا ابي ودي قام جرشو بكاتينا تأثيرا بكاتينا اقرا ايداي تأثيرا لا تخدو ነገር የላይ ተሃይላ ማለት እዩ አውዳ ጎሓፍ نأريت إلى الأقامات منامن سوريوا مالتي أو بقى أشيل لهم ماسي أقرأ أسيرما إذا أسيرما لا تخدنا قريب لهم سوي لهم دوري ما مالتي بقى بين أنا وقعت منامن تعد تعمل تحزنك كأو تايلا أو زي سلسلة معلت زي لم تقطو تايلا لحنت وتأثير راديا والتسرح في بوليس آياتنا قراتا أنا لكم واتسي دمت خونني إلى أنا لكم واتسي لكوت سكوا يخوني لكومات بقى سقاي وزحني سلشيني لكومات سيد دمت خونني إلى ذا سوزيا مالتي كاوي هو هم تطري ولا هم تمالي بقدت مالي تراواريو سل حبيبا بونت أبي حبيبا حدا جزي حدا جزي بتعمي أجوز أقال تاك سب لتيلا فوت لطيفاديا همزي جورو قال ملا إلى مالتيو عم بتجرشوا وساني توصحني خز مالتيو عيد خزلهم مع أنتي زي فيديو زي على شرح لكم تأيام معلتا روعيني علوم مع أنتي روع عربي عيد عربي سلالو هنا قدام كل قوة أم تقول عزيزي مالتي أم بتشرشها وساني توصحني مالتي قدام كل قوة أم خسوهيلو بقى تودي إلا أي خز مالتي هزونا تحاوروا حوري تسوعي ترخيو مالتي تسوعي خزي تقرشي خوفي لي يلو تقرشي خوفي لي يجن ناقا نالو ما نملكاتها تلاسل لي ولا أسرية تسكع خزز أنيحة منامن شكر يولي زغلت عمت موساها تليخونوس وأنه موسائنا ندلن إحنا من متقم يولي إن أي بوايلة الولد إلي فلطة بقونت الولد إلي فلطة وليدكم تخونكم تفلطوا وياهم هندينا يسقاي حمل اللو مالتيو خاست متأني قالي دحرنا قات متأني تقاتل أريات متأني بريس أريات متأني بأكل أريات متأني نالو مش ما قلتات ولد أن أبو أي بهيوت شما قلتات ترى لهم شما قلتات يوم بتعمي يحزن قامالتيو خزي انت ايه انا السام مسلميه انا كريستيان مدهاني عالم انا مدهاني عالم مالتي بزال اللاتني بتعمي اللي تصلي لله كتوصيا لا ولدك تصنبر مالتيو ان تايو او زي طنقاقي لبهاني طنقاقي بتلي قول على لكن بتلي قول على لكن مالتي شماغل للكن قول على لكن تطنقق على لكن هم شماغلنا هم قول على طنقق هم نقاح هم زي خنتكاخو ولا سخاتن قميا ولا سخاتن جن لتهيوتقن أولي خونه منكرا كيتاتوا أولي خونه انتن كيتاتا تطنقق عنيكن حنت حفتنا تاي غيرا مسلكن او نهاليكن اغركن مالتي قال عد قرات قال وقرو يا قال وقرو قالوا قرا انتنا حليفات نيرا يرجو حليفات نيرا قدم خزي قالوا قرايا حنت شماغليات كاخنيرا شماغليات كاخنيرا مو خزي زين شماغله حميمنين حممتين بتعمي بنتنين الخدا بعربيه مالتي خزي بعربيه سلال خدا بقى يبحجرا يوقع يصفعا قال لي واي خلي لا دفع بلا تنسي ودي قنتن سويت مالتي بقر هي خزي واي سيدي لي قال لي لا دفع بلا تنسي ودي أن تنسويتي مالتيو تنسويتي مش ودقة صات إلى بقى سئلو ندعي همزي انتني يا معلتا سللا خلت يا زحفتنا مالتيو مو تقراوي يا قالوا قرا مالتيو كاو وديا وصال اسريت وسي دما تقول علم تايد في خيا قليلو قلدي اللي وزي حقي قلدي اللي رقي مالتي سال اسريت وسي دما زين سويت اللي حكمنا وسي دما مالتيو كاو أو زي حكمنا مالتيو سبب ينقيرن بي أو زي حكمنا عمت أنيحن حسوهم الساعة أسريت عمت أنيحة تنسبيتي عمت أنيحن حكمنا مالتي نتحكم الساعة سلالفأتني خونيكو حممتي أنيرن قدما قلنا قطع مخوين سؤال السبب خوين ولا عم بيد دفء مسبلتنس بقى حكمنا أنيحن عمت بدحري مويتن مالتي تنسبيتي زين
ሞይተን ምስ ሞታ ያው ሰበብ ኮይናታ ለዛሓፍትና እዚኣለ ልሴፍ ተፈሪድዋ ማለት እዩ ልሴፍ ተፈሪድዋ ሞይታላ ማለት እዩ እና በተለይ ሽማግለ ለለክን ብጣዕሚ እዮም ፀዋይ ሕማቃት እዮም ሽማግለታት ይብሕጭርኽን ይፀፍዑኽን ይደፍኡኽን ላብ ምግብኽን የፍስስልክን ዋላ ማይዲ ገለ የፍስስልክን ላፍት ልትምገኦ ዝኾነ ነገር ይገብሩኽን ይኾነ እዮም ወይም ተተኻኢሉ ካብቲ ገዛሱ ምውፃእ ይፅቡቕ ካብቲ ገዛሱ ወይ ተተኻኢሉ ምርር ተይልክን ማለት እዩ ካብ ምሳኣተን ትባእሳ ካብ ምሳኣተን ትጋጫጋጫ ካብቲ ገዛ ተተኻኢልክን ምውፃእ ቆልዑ ለለክን ለሃሙ ቆልዑ ለ ሃሙ ሓንቲ ሓፍትና ነይራ ቆልዓለ ና ሰርሐትስ እሳለም ሓረይት እያ ዘን ዓባይ ሰይቲ ደፊኣተን እያ ትግራዊት እያ ጓል ቁሮ እዛ ህፃን ቆልዓ ብገርሃ ድማ ለይርአት ላው ቃላይ ጠሊቕዋ እሳ ድማ ይታ እያ ገይራታ ማሕረይት ደመናይ ላብ ስትራሓ ልበሃል እኒኦ ስትራሓ ቦታ ከይድን ላብዚ መርዓ ክርስትና ምናምን ልግበረሉ እኒኦ ትፈልጦ ይኽን ለይትፈልጦ ስትራሓ ማለት ድማ ኣዳራሽ ማለት እዩ ላብኡ ከይዶም ከዚ ሰብኣይ ሰበይቲ እኒአው እዮም ሰብኣይ ሰበይቲ ልዙ ቆልዓ ወዲ ሓደ ዓመት እዩ ቆልዓ ህፃን እዩ ና ሓደ ዓመት ኣው ዝዓረብ እሱ ኢሎም እዮም ልጎዩ ቆልዑ ሓምና ዓድና ቀልጢፉ በርደግ እንትና ይብል ኣውዚስ ቀልጢፎም እዮም በርደግ ልብሉ ማለት እዩ ካብኡ تا قلعة أياجرا إني أويده أبوهم إني أويده أبوي إني إسلال اللو يلاسي خير على وشتي حدا نجار كتجبر مالتي توم أبوي إن أيدم ما يتقول عدني أيدم يهو لا أتأمامينهم مغنيات نحلو تسلال نورت ياو لأم لا أتأمامينهم مالتي سؤالهم منها على مجات أو يجور له مالتي قلعة خير لا بيخيروا لو قالت لي أولاو زي نتني محمس قالني أو لو تقولي عف إيده قال مويتو مالتي حسوا ببي متأنيتي بتلي أو قول على اللي كنت دقاقي سالا كاميرا خزي كاميرا سلال نمرة دفي أخي قالتها هايلا تقول عاوز شعيت ساعات دفي أخي قالتها هايلا مالتي بقى حدا قونا بخيت بقى الموت فردن إيو أنا سي بيجاهم دمت قونا نقالي لا ميديا وزيا عاوز قروا جزي عاوز 3 ور 4 ور حوشت إيه مالتي لا ميديا وزيا قدم تقونا بيجاهم بقى سقنا لت بقى سهون ملوس همي جراك تلع همي جراك تستي كاو جزاي وصته وجزا عصيوما يم كيتوص إلهم مالتي يا اسريت يوصلوا يا جزا عصيوما كاو كاميرا يفتش تهايلو مچم اوزو عدزي قديتا كاميرا لي يفتشوا لخونه ነገር لي غيرها قلطف خلا موت يوسد ማለት يሆነ ተመርሚሮ ብረቂ حقي بدنبي ተራአዩ ተጻሪው ገለ እዩ እንድሕላ ውሳኔ ለወጽሕም በይ ተቀዳዲሞም يخوني لا ውሳኔ ለአት ማለት እዩ እስخدف ይخيه ወይስ ካምዝ ጌርኪ እختبيልኪ እሞ ኢሎም ላብ ሴፍ يخوني لጎዩ ማለት እዩ ተጻሪው بدنبي ብረቂ ተጻሪው እዩ ውሳኔ خزي حد نيو حشش قلل شطو مالتيو خندي جزي خشيتو نامن تلالاك خيو تلي خدي خسنا علي شط قالته يلتقوم جيمو منامن يوصان يلو بهاون بي سقيليس يخوني مالتيو إنا زحفتنا زي أجن سالا كاميرا نيرو ناي زدقة نازو استرح نازو الدراش أو دقة قديتا أنكونا الدراش خوين السو مالتي ولا أبزال اللي هو كذا أو زل اللي هو لني كاميرا أو دقة زخلا قديتا كاميرا نيو مالتيو እና ካሜራ ተጻሪላ ተርእላ ባዕሉሃም ላአተይ ተቀልዓ ተረጋጊጻ በቃ ተመስገን ኢላ ማለት ካውዝ ገዛ ካው ወጽያ በቃ አውዝ ክነብር አይደሊ አውዝ ቅጽል አይደሊ ገለይላ ወጽያ ማለት እዩ እና መድሃኒ ዓለም ትረፍ ለበላ ነፍስ ስለሆነ ተሪፋላ ማለት ካኢዳ ኢዳ ሐምዝ ገራ ክትሕዘይላ ሸተት ኢሉ ተትመልቃን ሄር ግን በቃ ዘቆል ዓዚ አማዋቲት ያ ነይራ ማለት እዩ እና ታይክልክ እንደለ በተለይ ቆል ዓለለክን ሽማግለለለክን ሲ ጥንቅቅ ኢልክን ተትሰርሓ በእውነት አውዚ ሲ እንጀራ ክንረከብልና መጽናሲ እንዴ ችግር ይሄን ለሕልፋለሁ እንዴ በደሊሉ ጽሕን ለሕዋትና አውዚ ተን ሓደ እግዚአብሔር ለጥዕመለን የንኮላ ሚዲያ ለወጻም በይ ላ ሚዲያ ለይወጻ ምንም ኢደ እግሩት ቪዲዮ ለዋዕሉ ሃሜግርካ ሃም ለስራሕ ትድምጺ ሆነን ልክብላሲ ሃሜግርን ቪዲዮ መስርሕ ሃም ለስራሕ ለይፈልጡ አጓላት ነዋ ምንም ነገር ስለ ሞባይል አባዓድ ኸዚ ተዋቲበን በደላል ሊበገለደ መጻ ምንም ና ሞባይል ነገር ምንም ልፈልጦ ተአምር ለይብለን ልመጻ ጎላት ነው ልሳተን ሃሜግርካ ቪዲዮ ሃም ለስራሕ ሃሜግርካ ግዛ ሃም ለስራሕ ምንም ስለለ ይፈልጦ ልልሰን ልጥቃዓለዋ ኸዚ ልልሰን ህፃውን ተቆልዓይ መጻለዋ እንበይተን ዓበይቲ አነ ዓባየ ኩሉ ልፈልጥ ግን ኩሉ ይፈልጥ ይኾነይ አው ጎንኽን ምንም አና አሽቲ ቆልዑ ገለ ተሃሌን ደቃ عدم أن لي أخلا 13-14 عامة قال لي ما صارت من اللي يفلت بزعبة موبايل حزن اللي يفلت موبايل هم يهملون موبايل لو علو هم يهملون تا موبايل لو على سي اللي يفلت أقولات لسه اللي
بعلهن أيهن نالهن أو جنهن للهن سرحتني تجنيهن ولا من قدهن تجنيهن قلا هم أي قليلكن سؤالهن كي تحلفات يقطب بالعملتي إنه بتعمي القرن بتعمي مالتيو نازع قلعة زي هيو التاريخ نازع ليلى مالتيو لكتوت قالوا أنس بونس بتعمي تتصبيني وخزا مع التساس ما أزخن دخل خزي لك أدم توت يا لهم مانيو أدمس ندعي يقول لهم كا أحلفوسي اللي زوم ولد داسي خمي تحقوا يسوم هم يقاسينهم يحضروا منام درجة خل أي التفترات يتحس زاس زي مالتيو 10 عمت مأسار مالت كأول 3 مليون خفيل كا هم بحد شيء تفتيراني أمالتي مدحوات أمالتي مدهن ألمي حق ذا أنا مويتا يا قال ناول يوم لوري لا نيرم كني موتتي إني عيا موتتي لك أدم توت يا توهيلنيو أنا اللي عليه مساحات متتبعتي مالتيو تنحواتي تنققنا على خنيهن زي فيديو زي ندحفوتكم لايك ناقرهم سبسكرايب ناقرهم بيتسوقنوا بخالي فيديوس كعل متأكم أني اللي بروح مع عالتي سسنا يلعهم بروح بعلي يرلنا